شنو اقول لك؟ ضربت بابا نويل بكريسماس واخذت جورابه، ما تستحي. اول شيء شفته بالكنتور لبسته، كل شيء ما يلا. الله وكيل. الله وكيل. حبيبي فوفو. حبيبي ورده. ننتقل للاستوديو الثاني، يلا عشان شنو؟ صباح الخير يا عرب. والان معنا رواء، رواء طبعا من اشهر جلافين الجام والجزاز. القزاز بالوطن العربي. نعم. حتى لازمة القزاز تختلف. نعم. راح نحكي. يجب عليك انه تمسكها من هالناحية. ايوه. نعم. ملاحظة جميلة ما لها داعي. الاستوديو الجاي فناننا اليوم ضيفنا مهند في صباح الخير يا لؤي. لان هم كلهم جايين يصبحون علي يعني، لا انا اناني يعني. صباح الخير شباب. صباح الليل. ترفس الحد يجي واحد يطلع جوه فروه ما يقابل. من هذا النوع. طبعا فرات بارح بعيد ميلادي طلع من وقت، طلع اول واحد سلم علينا وراح قال تعبان وما ادري شنو، ارخى على ظهري وراح. بال5 الصبح يجي رسالة يقول لي انا كلش اسف، جبروني اروح لغير حفلة وانا ما كنت اريد، وانا نمت بالتاكسي الى ان وصلت، بس كان مطرب عراقي يموت وحفله كان. شي ما يشبه شي. تناقضات كأنك كاظم الساهر. اوف على البصل من الصبح. اوف يا حظك حبيبي. العيون من البصل عليك طقن. الله. قالوا ذيك قالوا ذاك. طقن. طقن. الحلو واحد من عنده اخت صغيرة من يجي ايفون 7 يعطيها ايفون 6. هذا اللون عليك يجنن يشبه لون عيونك. يا لون غير لابس نقاط. لا. وهذا اللون عليك يجنن يشبه لون عيونك. بس يوس. عندك بيبسي؟ بيبسي؟ بيبسي وين البيض؟ بعد. حتى ردح المصعد مال اخويا ارقى من عندي، كل شيء ارقى من عندي. حيدر. طبعا احنا اليوم راح نقضيها كلها بالبيت لان تعبانين من عيد ميلاد مال البارحة، هو عيد ميلاد شنو كان زفه؟ يا بعد ما سوى عيد ميلاد انا. لا ما هي من ناس الزواج. بدنا نحكي ويا الشباب شلون قبل من شرب جهال هيك يجوك، يعني انت عمرك ايش قد نقول 8 يجيك واحد عمرك 5؟ اي ما تقدر تلعب وياه. وانت الباب مردودة ويجي يفتح الباب. يا شلون؟ انا اجي لا تطبقها. تسمع امك من بعيد لعبوا وياكم. انت شنو انت من عمرك 8 سنين عندك سمعه، شنو تقعد ويا واحد عمره 5 سنين؟ انت تنتظر ابو 12 سنة يخابرك. لعبوا وياكم. شو هاي روا من كنا نشغل بلاي ستيشن نلعب انا وروا؟ لعب انا جينا واحد صغير ما نقدر، هي مال وايرات ها. نطي يده بس ما وصلت. وما مشقين. هذا دائما يكون بنت خالتك. بنت الخالة مقدوره عليه، بس لا تنصب عليه بنت عمتك لا ابوك يرزلك. نقول شو؟ غير ما قرايبك. امك على البير. يوم سلطن مسلطن. بصراحة احنا احتفلنا هواي بعيد ميلادي، بس هو اليوم الواقعي العيد ميلادي يعني، بس يعجبني انه عيد ميلادي ويانا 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 حلوة حلوة ما اقدر بلياك حلوة عشرته. يلا شباب ضربوا البطة زين، انا اروح البيت اسبح وبعدين نشوف. يابا والله قلت لك تعال. ولك هو شنو التعال؟ السيارة اي واحد طويل المفروض ما يصعد، لك اخذ ظهري. والله اشتريتها قبل ما اصادقكم، كانوا اصدقائي كلهم بطولي. كذاب، انت شايف هذا الجدر؟ واهلا وسهلا بهذا اليوم الجميل، واهلا وسهلا بهذه الاجواء الطيبة. اكو شخص واحد لازم اشوفه بيوم عيد ميلادي الحقيقي، ساندرا. كذب، غير اصدقائي كلهم مشغولين. والله. بعد قدله بعد قدله بعد قدله. معطر ابو؟ لا. زارة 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 شنو؟ ساعة؟ لا. Oh yeah. Oh yeah. اوف، حلو، كلش حلو. بالعافيه. الله يخليك لاخوانك ان شاء الله. اكو هدايا احسها ما فاتحها، ما ادري مال منو. لحظه، اللي يعرف هاي مال منو يكتب لي على الواتساب، لان ما اعرف احد، ما اعرفه. اوه، طنن طن طن طنن طن طن. ملابس، شايفيني عريان لو شنو؟ بس ملابس تجيبوا لي. هذا اشهر اديداس بالعالم. هذا اللي يلزمون عليه سرة بلوس انجلس، يلزمون عليه سرة حتى يحصلون هذا الموديل. The NMDs. وشنو يعني؟ هيك تقلب بيه يعني؟ طقيق، يمكن كريستال. اوه. ساندرا، ما راح اقدر وش الهدية مال هيفن. اوه، لوي ساهي الله. مو لوي ساهي، لو شاي. لوي شاي، اوه. هاي من ريم وليد، كريمات. ال look اليوم كمبوشائي، نضرب الفيتامين سي ونطلع. كبرت سنة، وواحد كل ما يكبر لازم يثقل، فقررت اني اوقف رفع المصعد. يما لا تعذبيني بحبك بابا، انا اوقف رفع المصعد. خاب يما شنو؟ wow wow wow، شوفوا لون السما. شنو انت؟ شنو سما لو ايس كريم ابو ال 14 طوبه؟ يعني انا سنة كاملة اصور نفسي فلوجات واصور غراضي وملابسي، ها، على مود الناس ما تهدي لي نفس الهدايا. رند جابت لي هاي الجنطه. زين، شرفك رند، انت سنة كاملة ما شفتي انه انا عندي هاي الجنطه؟ ها، يعني انت ما تتابعين فلوجاتي لو شنو؟ ها، يلا نروح نبدلها. حلوة هي، تخبل، بس انا كنت مشتريها قبلك. يابا بردة دبي. اوف، احيانا ننسى اكو شتا. ننهي موضوع عيد ميلاد هنا، بس حبيت اتشكر منكم واحد واحد على كل رسائلكم، وقريتها واحدة واحدة وكلها حلوة مثلكم. وحبيت اقول لكم انه هاي اللمة الحلوة اللي احنا كلنا خالقيها على ال social media وياكم، هاي لمة تدفي القلب، لمة تحسس الواحد انه ماكو بعد بالدنيا، ماكو بعد بين المدن، ماكو. احنا الشيء الوحيد اللي فرقنا هي اسامي المدن اللي عايشين بيها. احنا ما نختلف، احنا نتشابه، احنا نسمع نفس الاغاني، ناكل نفس الاكل، نطمح نفس المشاريع، نريد نحقق نفس الاماني. قبل ببلجيكا كنا نتحصر على الشمس، هسه اجينا هنا نتحصر نشوف غيمايه ايش تتحرك بالسماء، الكل تلقى الكل يوقف شغله بس يبغى على الغيمايه. شوفوا منو جوني، الشلة الحلوة. شنو تشوف بالسماعه؟ ليش قاعد لوحدك؟ تدرين خابريها؟ دا اسوي ال export بس اخلص واجيكم. حان وقت البرجر. برجر برجر برجر. ماكدونالد هسه هبه راح تندعم هسه. yeah yo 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 yo، والله احنا مشتاقين لكم. لما الحلوة هاولك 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 هاولك، ها ترى مدعمينا، ها كم يسوي فلوقات؟ ها تعرف شنو مشتاق؟ شنو مشتاق؟ كنت تصور هاي الباب تفتحها وتحط. بعدني لحد هسه افتحها بس ما اتفرج فلوقاتي. اقدم لكم بتروى وهبه اللي جاي، انا ما نعرف من وين طلعت. الضرب الصحيح. ماكدونالدز وينك سبرينجفيلد؟ بغى قلق. ماذا دا يحوسون، ما ادري ايش يسوون، ما ادري ايش فيهم. نو بيحشون svenska. Alltså för fan. Grejen är att det finns en överraskning men han fattar inte vad det är för något. شنو يعني؟ Je peux aussi parler français. Non. Et tu comprends rien de ce que je veux dire. Je ne comprends pas français. اللقطة الرومانسية من القمر راح يطلع. هاي هدية هنودي الورد القمر. الساعة زينة، يعني معناتها لؤي دوم مواعيده متأخرة، يعني لؤي تعال على الموعد. هاي دا اتخيلها فيكة وراح البسها هسه. لك حلوة. السيلفي ما له معنى. يكون يعني احلى سيلفي. الى بيت فهد ورؤى هسه. يابا شوية زيتون رقاوي. اي ومن اصور الشدوري. لا ال look اليوم عازف جيتار بفرقة امريكية بالسبعينات، بس لحد هسه طاقين. يابا كريسماس خلص يعني ها شايلين طوبات انتم تدريجيا كل يوم تشيلون لكم شغله. لك وهنا تنتهي قصة اليوم، وان شاء الله تونستوا مثل ما احنا تونسنا. وما راح انهي ال vlog بهاي اللقطة، اكو لقطة ثانية كنت ناسي انزلها. يلا حبايب شكرا على الجاية، احبكم ولازم ننهي هذا ال vlog وما يطول يوم كامل. ها؟ هذا ال vlog راح ينتهي. ايش بيه؟ عيده. هذا ال vlog راح ينتهي هسه.